السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله الكل بخير. أنا عندي هنا بترول راسمه بس طوله 40، يعني بس مشان إنه يفوت بكاميرا التصوير أو التلفون أقصد. عندي أول إشي بنزل، هو col revers، بنزل 30 سنتي. هاي طول ال col يعني مقاسها. بدي ارتفع لل col للخلف تبعت الياقة الخلفية. هاي هون بجيب انا يعني الخلف باخذ كم 7 سنتي، برتفع لفوق 7 سنتي مثل ما انتم شايفين كيف. بنخرج باتجاه الخط الأمام، نخرج 8 سنتي. هاي هون كتبت 8، هاي 8. بنطلع كمان مرد 3 سنتي، نخرج هاي هون المرد 3 سنتي للمرد. بننزل للخط، الخط بيكون، شايفين المرد، أنا بخلي من عند الكتف لعند المرد، هاي هون 30 سنتي. والمرد، مقاس المرد ال col، يعني حسب، بعض الأحيان حسب مثلا الجسم، المقاس لازم نأخذ المقاس المرد. في بنات كاتبين لي إنه، يعني عندي بالتعليقات إنه المرد لازم ال col يكون لعند الخصر، لا ما فيش يعني هاي ولا قاعدة، هاي حسب المقاس. هاي هون شايفين، بنطلع 4 سنتي، من كل جهة، جهة مستقيمة 4 سنتي، ومرد بنطلع الخط اللي من فوق 4 سنتي. أول خط مستقيم، الخط الثاني بيطلع شوي هيك من حرف لفوق. هاي هون نرسم شكل ال col. هو يعني يا ريت تشوفوا الفيديو، يعني سهل وبسيط، وأنا كنت هاي الفيديوهات منزلها على مصغر بس مو هون، لهيك أنا عم برجع يعني بعمل فيديوهات على مثلا مقاس، لأن الكل بكتب لي بالتعليقات إنه بعض الأحيان أنا فيديو بكون صغير، يعني بحط بس الأرقام، الكل بيعلق وين الصوت وين. هاي لهيك يعني إن شاء الله بنزلكم فيديوهات. هاي هون بعمل خطين. في الفيديو اللي قبل نزلته كمان لنفس ال col، col châle، أنا أخطأت بالاتجاه التوسعة. هي يعني بينفع من الاتجاهين. يعني مثلا إذا ما بدنا إنه، جهة الكتف، الجهة للكتف بنخلي التوسعة منها، بس أنا أخطأت وخليت من جهة الكتف التوسعة، لا التوسعة بدها تكون من الأمام. بتشوفوا انتو آخر إشي. هاي هون عندي المقاس 22 لأن الكل بده المقاس. أنا هون عندي كمان المقاس 20 للخصر والطول 40. إن شاء الله أنا حاب إني هذا الموديل لأنه ما شاء الله طلع روعة. إن شاء الله راح يعني بس يكون عندي وقت فراغ إني أخيطه، عجبني كثير يعني. بس أنا بطول شوي بالبترون. هون بس خلصونا. شايفين كيف؟ هون هون الخطين هاي، شايفين الخطين؟ راح نفرغهن ونحط زيادة يعني سنتي أو 2 سنتي، يعني حسب. هي هاي المرد ليش يعني سألوني كمان بنات، هاي مشان إنه الياقة لما إنه نخيط ونرجعها للخلف تكون مرتاحة. أنا مرة خيطت عباية كأنه إلي خيطتها وعملت كول، عملت كول ريفير للعباية. أي لما رجعتها لورا حسيت إنها مشدودة، أنا ما كنت عاملة هاي التوسعة. أي هون شايفين كيف الاتجاه، أنا المرة الماضية أخطأت بالقص بالاتجاه، بس هون للتوضيح. هون شايفين كيف أنا بقص، بدكم تنتبهوا. أنا حطيت إشارات، الأفضل إني أحط إشارات إلها. وبس هيك راح ينتهي الفيديو. يلي دخلوا جديد شكرا لكم لمتابعتي، وشكرا للتعليقات الحلوة من البنات المتابعين. شوفوا يا بنات ما شاء الله طلع روعة يعني، بس عملت الطية وكأنه تحفة يعني. نزلت أنا صورت الشاشة تصوير للبترون وحطيته يعني على الفيسبوك، ما شاء الله يعني جاب تفاعل، مع إنه تصوير شاشة بس مو فيديو كامل، لا حتى يعني يكون هيك، وما شاء الله جاب تفاعل يعني.